سلام سلام حبوباتي، جبت لكم تحلية من اروع ما يكون، بنينه وتحمر الوجه. في récipient راح ندير كاس ناقص اصبع poudre chantilly مع كاس ناقص اصبع تاع الحليب، زوج مغارف كبار تاع ال flan chocolat، نطلعهم بال batteur. راح ندير معاهم علبة تاع بنينه مع علبة تاع جبن الطازج، نخلطهم كامل مع بعض بال batteur. راح نحي كمية نحطها في la poche وكمية نخليها للتزيين. عندي هنايا الحليب درت معاه القهوة وعندي الكوكيز، راح نغمس الكوكيز تاعي في الحليب والقهوة. هذا الكوكيز يعطيكم بنه بزاف هايلة. درت طبقه تاع الكوكيز، ندير فوقها طبقه تاع الكريمة بهذا الشكل. راح نرجع نحط طبقه من الكوكيز بعد ما نكون شمختها في القهوة والحليب بهذه الطريقة يا حبيباتي. راح ندير ايضا كمية من الكريمة، وفي الاخير راح نحط شوية فقط تاع الكوكيز مش بزاف، وندير فوق هاد الكوكيز طبقه تاع الكابريس. هنايا كنت ذوبتها شوية باش تطلق روحها، بعد ما نحط الكابريس تاعي راح نحط طبقه مش طبقه، القليل من الكريمة هكذا باش نغطي طبقه تاع الكابريس كما راكم تشوفوا بهذا الشكل، نغطيوها كامل في récipient. هنا الكمية اللي بقات لي تاع الكريمة درت معها مغرفه كبيرة تاع chocolat à tartiner وخلطهم بال batteur، ونجي نزين بهم التحلية تاعي بهذا الشكل. شوفوا كيفاش البنات الشكل تاعها يكون، والطبقة هذه تجي بزاف بنينه. هنا بعد ما نكمل التزيين تاعي راح ندير رشه تاع الكاكاو من الفوق، والتحليه تاعي راهي واجدة وبزاف هايلة وبنينه وسهلة وتحمر الوجه كما قلت لكم. نتمنى تجربوها وتشاركوها مع الاحباب والاصدقاء لتعم الفائدة. حبيباتي استنوني في فيديو قادم ان شاء الله، مع الف سلامه.